horse power, 700 Newton meter of torque with 5 liter supercharged V8, 8 speed ZF. ده نفس الجير اللي على الاكس 50. اسمع كراكلز، سامع؟ اسمع كراكلز، اسمع الهاندلنج، وديني الهاندلنج، وديني في الهاندلنج. روح برفورمانس غبي. بس انت بقول لك ايه، انت برضه حاسس رينج، يعني شايف احنا قاعدين ازاي؟ عادي يعني برضه مفيش. بس جاد دام تيك ا رايت. بص الدخله هتحط على كل السرعات عندك، تقدر تعمل اللي انت عايزه. بص بعد سرعه معينه خلاص تلاقي نفسك ادي 120 تمام 30 40 50 وعادي 60 70 80 90 100 نط عليه. انت بتتكلم في برفورمانس ما يبينش خالص ان انت راكب اس يو في. انت دلوقتي عندك العربيه دي بتيجي بثلاث انجينات، ده اعلى انجن معانا. مش عايز اتكلم. اس في ار بيجي تحته. اوكي نهدى شويه ونتكلم على الانجنز بتاعت العربيه. نهدى نرجع كده ايه فولي اوتوماتيك عشان نعرف نرجع، عشان الناس تبدا تسمعنا. كده خلاص. شيل الاكزوست، خليه اوتو ويعمل اللي هو عايزه. شيل الاكزوست. اوكي احنا معانا 3 انجنز في العربيه. في انجينات طبعا اللي هي نزلت اللي هي هايبريد، تمام، اللي هي ال 400 بتيجي 400 هورس باور اللي هي بي اي 400. احنا دلوقتي خلينا نتكلم على البترول انجنز. عندنا 3 الفي 6 دي 3 لتر سوبر تشارج برضو في 6 340 هورس باور. اوكي 425 نيوتن متر اوف تورك، يعتبر كويس برضو. لا يقارن باللي احنا فيه. لا يقارن خالص. بتيجي بعد كده الانجن الفي 8 الثاني اللي هو 5 لتر سوبر تشارج في 8، بس الفرق ان هو 525 حصان، 50 حصان فرق، 625 نيوتن متر اوف تورك، بتجيب 100 في 5.3 سكندز. اللي معانا ده اتكلمنا عليه اللي هو 5 لتر في 8 سوبر تشارج 575 حصان، كان 550 اللي قبله، و700 نيوتن متر اوف تورك. وريني 0 to 100 بسرعه. 4.5 زي ما بيقولوا، بس طبعا احنا لازم السيرتيفايد تيست بتاع 0 to 100. بتعمل ايه؟ دايناميك مود، تفصل ده، تعمل الدايناميك مود، تراك بيفتح، ترانسميشن، انجن، سسبنشن، كل حاجه تخليها تحطه دايناميك، وبعد كده تحط مانيوال. عايز تجيب مانيوال لسه، بس هي 100 من زمان. الحماس والله يا ابني. 575. I am speechless. يعني انا ما يهمنيش لو هي جابت 4.5، وما اعتقدش ان هي ممكن تجيب يعني مش هجيب 4.5 بس. يعني لو هتتكلم على الكونديشنز وعلى كذا، لو هتحاول كذا محاوله، انا اعتقد ان هي في الخمسه. الناس كانوا دايما بيسالوا اشمعنى انت التست بتاعك بيكون غير الارقام. يا جدعان ال 0 to 100 اللي احنا المكتوب ده بيكون تستد كذا مره، وبيكون تستد مع بروفيشنال درايفرز، بيكون تستد بتواير كونديشنز معينه، بويذر كونديشنز معينه، بشارع كونديشن معين. فاحنا بنجيب لكم، ما بنقولش ان ده كلام غلط، لا هم طبعا جابوا ال 4.5، بس احنا بنجيب لكم التست بتاعنا 2. اعتقد ان احنا يعني مش اكتر ناس سويقه في العالم، بس ناس فاهمين في العربيات، فاهمين هم بيعملوا ايه ازاي. فاحنا بنديك الرقم اللي مش 1 2 عملوه. وهم ما بيعملوش كده من اول مرتين 3، ده هم بيعملوا تستات كتير جدا. ف 4.5 اللي طلعت دي احسن حاجه جابوها بالظبط. يعني جابوا 5، جابوا 5.5، جابوا 4، يعني جابوا كل الارقام لحد ما وصلوا لل 4.5 اللي هو العربيه تقدر تعمل الرقم ده. ف 4.5 دي مش معناه ان هو اي حد هيدوس 0 to 100 هيجيب 4.5، يعني مفيش الكلام ده خالص. احسن دوسه ليك هتعملها في حياتك هتجيب 4.5 فيها بالظبط. الافرج بتاعنا بيكون ال 0 to 100 سيرتيفايد، اللي بيكون الافرج بتاع شخص طبيعي سايق العربيه، الكونديشنز الطبيعيه اللي احنا فيها. ده الرقم اللي هتجيبه.
غير كده فالعربيه عليها قومه قويه، بس بعد سرعه معينه انت راكب او قاعد في اوضه اجتماعات. ومش معنى ان هي SVR يعني اتعملت للشارع بس. بص احنا داخلين في يعني اعلى قمم الفوجيرة، ده في يعني في الجرجره. الجرجره. عملنا طبعا الهايت بتاعنا اعلى حاجه عشان برضو ايه مفيش حاجه تخبط. شايف هو ده اللي قصدي فيه، شايف دي ده رنج، انت قاعد برضه في رنج، برضو انت مش حاسس بحاجه غير يعني لا بالظبط، وهدوء جدا وبتاع، عربيه مظبطه نفسها جدا. وبص داخل بالسرعه اللي انت عايزها، تحكم سهل، برضو لسه عندك ثبات، عندك فخامه يعني انت برضو كده قاعد عادي. فالموضوع ده حلو. في ناس بقى يقول لك لا SVR بس يا عم، لا حرام لو دخلتها هتشخر. ايه يا عم ما تدخلها يا عم، في ايه؟ المودز دي بتقول لك ادخل يعني لو شفت الشارع في ايزوليشن حلو جدا في العربيه على فكره. لو تشوفوا الشارع يعني، بص الشارع كده عامل ازاي. فاحنا ايه عمالين نغامر بالعربيه. يعني احنا دلوقتي شفنا النزله، الطلعه المفروض بتبقى نوعا ما اصعب يعني ليه عشان فاهم، بس ايه هنشوف الموتور ده مش هيقول لا. خلينا نشوف ال 700 نيوتن متر بيقولوا ايه. تاني يعني راديوس تاني برضه احمد حمار ما بيعرفش يلف. العربيه جحش. اوكي كده احنا حلوين. بص بقى الطلعه عامله ازاي. انت ولا دايس اي حاجه، انت ار بي ام انا مريح جدا حبيب قلب 1000 ونص ار بي ام ماشيين 20 يعني. فما تقولوليش العربيه دي للشارع بس، ما تقولوليش العربيه دي للشارع لو سمحتوا، عشان العربيه اهي ماشيه عادي خالص مفيش مشكله. يقول لك لا هات الرينج العاديه عشان هي ايه تنفع لكده. لا يا سوري سترونجر اقوى، مفيش الكلام ده أكتر. عندك سيتنجز بالهبل، اختار اللي انت عايزه اهو، طالعه نازله مفيش مشكله خالص يعني. والله الفيو حلو. فيها كل حاجه. طبعا مش هننسى شكل العربيه من بره، لان هو من اهم الحاجات في الرينج روفر سبورت SVR وهي اللي بتميزها. البادي الومنيوم عشان يخفف وزن العربيه، وده الكاربون اديشن اصلا، فبيجي البونت اصلا كله كاربون فايبر، الحته بتيجي متلونه بلون العربيه، وده اكسبوز كاربون فايبر. اوكي. وفيها طبعا الفنتس دي ريل فنتس عشان التبريد بتاع السوبر تشارجر. نيجي على الجريل، هو جريل طبيعي بتاع الرينج روفر، هم صغروه شويه هو والهيدلايتس مع الهيدلايتس دي بيكسل LED هيدلايتس، وعندها حته اللي هي 3D كده، تحس ان في 3 لايرز، في اول وبعدين اللي جوه واللي بعده. تمام. البامبر طبعا كبروا البامبر، هم صغروا الجريل شويه بس كبروا البامبر عشان يساعدوا على تدخيل الهواء اكتر عشان السوبر تشارجر. كل الفتحات دي اصليه، وطبعا عشان الكاربون اديشن فاي كاربون فايبر ده اصلي على العربيه، اللي على المرايات على الجنب ورا كله كاربون فايبر اصلي، حتى اللي موجودين تحت هنا. نيجي على السايدز، عندك الرنجات 22 دول بيجوا مع الكربون اديشن 22 مقاسات 285 45 قدام وورا لايت ويت، ودول اصلا اخف من ال 21 انش بالظبط، اللي بيجوا مع الاس في ار العاديه اللي هي الستارتنج لاين بالظبط. وبيجي اصلا اللون بتاع الكالبر احمر من الوكاله، ده السيجنتشر كلر بتاع الكالبرز عند الرينج روفر. اوكي. وبالنسبه للبريكس هي فنتليتد ديسكس، دي بتبقى موجوده للعربيات السبورت عشان بتساعد في تبريد البريكس بعد الاستخدام. نطلع بقى على حته الفنت، هو مفيش اي نوع من الفنت، هو بس حته شكل كربون فايبر، شكل بس شكلها حلو، بس كربون فايبر اصلي. كربون فايبر بس شكلها حلو. بالظبط. مرايات كربون فايبر اصلي برضو عشان تخفيف الوزن زي ما قلنا. من الجنب هي الرينج روفر سبورت، حتى بالحته دي بكل حاجه هي الرينج روفر سبورت، حتى حجم الازاز هي بتبان لك من قدام ومن ورا، هو بيبان طبعا زائد الامبلمز اللي محطوطه في كل حته، هي اللي بتبين السيجنتشر بتاعت بالظبط. زائد بقى التنزيله دي، ده اير سسبنشن، والاير سسبنشن ده هاز 3 ليفلز. 3 ليفلز، في الاوف رودنج ليفل وفي النورمال ليفل اللي هو في الشارع بتستخدمه في الشارع، والليفل ده وده اللور ليفل ده يعني صباع واحد، وده اصلا يعني يفصل على 40 كيلومتر في الساعه. كان نفسي انه ما يفصلش خالص، انا بصراحه شايف ان دي احسن شكل العربيه بصراحه، مديها شكل رائع. ندخل على ورا، نيجي بقى على الاس في ار ستاندز فور سبيشال فيكل اوبريشنز، ده الديفيجن بتاع العربيات دي اللي هو اس في او، وده اللاين اللي هو الريسنج لاين يعني. بالظبط اللي هو الار بالظبط. كربون فايبر برضو نفس الكلام، دول اكزوست كواد تيبس يعني هم 4 والاربعه حقيقيين، الاربعه بيطلعوا فعلا وانتوا سمعتوا الصوت يعني، فالمفروض يكون في 7 اصلا.
دلوقتي احنا ندخل جوه عشان في اهم حاجه، دي اسمها اوضه المؤتمرات، وفي رغي كتير جدا، المؤتمرات كونفرنس روم. يلا بينا. يعني انا لو في حياتي عملت ديزاين لاوضه اجتماعات فهو ده هيبقى ديزاين بتاع اوضه اجتماعات، وهتبقى كاربون اديشن اوضه اجتماعات، اس في ار كاربون اديشن اوضه الاجتماعات دي. اوضه اجتماعات والله احمر من جوه، كاربون فايبر في كل مكان، باكيت سيتس كله. يس العربيه على كاربون فايبر طبعا، العربيه كلها كاربون فايبر من بره ومن جوه. يعني من جوه عندك هنا الاي سي فنتس، عندك الحته اللي عند الجير، عندك الستورج، عندك ميموري سيتس، كل حاجه هنا كاربون فايبر. وعندك حتى بتاع المكيف اللي ورا كلها كاربون فايبر، كله كاربون فايبر. فانت تو سبورتس كار جيج كلاستر كله ديجيتال. اوكي، في سيتنجز، مليون سيتنجز جوه تقدر تلعب فيها زي ما انت عايز، تكستمايز السكرين زي ما انت عايز بالطريقه اللي تعجبك. ام والسرعه ولا الار بي ام بس ولا الماب، نص ماب او ممكن ماب كلها، ممكن كلها، وحاطط لك السرعه صغيره، السرعه هنا وبتاع، اللي هو الحاجات اللي انت عايزها اللي مش مهمه بالنسبه لك قوي. تمام، بس موجوده. المودز بتاعتك لما بتغيرها، شكل في جرافيكس هنا بتغير لك شكل العربيه، جايب لك العربيه اصلا من الجنب ومن قدام ومن ورا. اي نعم هي سيلفر، ويعني اعتقد ان هي سيلفر في كل الالوان، بس دي حاجه مضايقاني. يعني هو كود غير لون، اشتريت ابيض من جوه. ازرق، اعملها لي ازرق، عايزه تبقى زرقاء كده. يعني. عشان تحس، عشان ما تنساش شكل العربيه من بره عامل ازاي. ممكن الميوزك بتاعتك طبعا زي معظم العربيات دلوقتي. ستيرنج، هو ستيرنج رينج روفر. الحلو فيه بقى الجزء اللي على الشمال ده، انت بتغير المنيو من هنا، وبيغير لك شكل اصلا الزراير حسب اللي انت محتاجه. يعني بيتغير الفانكشن، بيغير لك فوق، يمين، تحت، شمال، مش عارف ايه. اوكي، هو اصلا الفوليوم الفوليوم انت بس بتمشي ايدك كده، فالموضوع ده بالنسبه لي ظريف. بالظبط. البادلز الومنيوم شكلهم حلو جدا، والمحفوره فيهم بلس وماينس وحاجه شيك، ما فيهاش غلطه. كاربون فايبر على الستيرنج بالاس في ار الصغيره. اوكي، عندك هنا الجزء ده، هنا مفيش تغيير يعتبر عن الرينج روفر. نفس الكلام، الشكل نفس شكل الجير. السيتنجز بتاعتها هنتكلم فيها. تراكشن، الادابتيف، حلو الموضوع ده. كروز كنترول في الاوف رودنج، هو بيظبط لك الدنيا بالظبط. والهيل ديسنت دي مهمه جدا لو انت نازل على نازله، فبتثبت لك بتبريك هي مع نفسها. رايد هايت اتكلمنا عليه. اير سسبنشن بالظبط. الموضوع بقى اللي مضايقني اللي هو ان مفيش اس في ار بutton. يعني لا. انا دلوقتي لما اجي لك، انا دلوقتي البي ام هدوس لك ان بutton، خلاص انا جاهز، يلا بينا. لا انا هبقى لسه شغال، اللي هو دي 5 يا احمد، انا لسه شغال. استنى جاي لك. بتعمل بتفصل الاوتو، انت كده كده بتمشي اوتو، هو بيظبط اموره. يعني تفصل الاوتو، بتدوس عليه، تطلع النوب، بتدخل على السيتنجز اللي عندك هنا. اوكي، انت عندك 7 مودز اصلا، 7 مودز، فكتير جدا. 2 منهم اصلا بتوع الشارع، ايكو والدايناميك، او اللي هو تراك مود. تمام، بتدوس على التراك مود. اول ما بتدوس على التراك مود، ايه اللي بيحصل؟ انت لا لازم الاكزوست بيفتح. سامع كده؟ ومع السوبر تشارج فبيطلع لك الاكزوست لوحده اوتوماتيك، تقدر تفصله في اي وقت انت عايزه. الهلمت بقى تحتيها، بتدوس على الهلمت، بتدخلك على ايه؟ الاعداد الديناميكي الخاص بك. اجل بكل تاكيد. ماذا نفعل؟ تخش على هنا. عندك هو بيتغير 4 حاجات: ستيرنج، سسبنشن، ترانسميشن، انجن. وكل واحده فيهم ليها 2 مودز بس، كومفورت ودايناميك. بتخلص كل الكلام ده، انت جاهز للفشخ. تمام، نطلع بقى فوق. الحوار ده فاكر زمان، يعني اخيرا غيروا الحوار ده كله لشاشات. يعني هو ده كان قبل كده، فاكر هو اتغير في 2018، ما اتغيرش جديد يعني، بقاله سنتين بس. ليه غيروه؟ عشان اللي قبل كده كان ستيك ماتيريال. يعني اي حد عنده مازراتي، عنده رينج روفر، عنده العربيات دي، هيكتشف وهيفتكر ان هي كل ما كان بيلمسها كان في زي البصمه بتاعته بتسيب اثر. وغير كده اساسا انت سيبها سنه في الشمس من استخدام والكلام ده. سنه ايه ده؟ سيبها ساعتين في الشمس وانت بتلين. بالظبط، هتلاقي كل البوتنز لازقه في بعض، بيسيح، تحسه دايب. الماتيريال بتدوب. فقرروا يعملوا ايه؟ مشكله، قال لك تاتش سكرين واطلع من دماغي. يعني وبصراحه 2 10 انش سكرينز كان يا ريت يعملوها من زمان، لان بصراحه قلبت العربيه من جوه. يعني خلت الموضوع مختلف تماما. هو زي ما قلنا منظرها معقد شويه في البدايه، بس لا مع الوقت بتتعود عليها. بس انا عندي كومنت واحد، الريسبونس بتاعه بطيء. يعني بياخد مثلا ثانيه ثانيتين، دوس على حاجه استناها شويه كده، اوكي راحت. لازم، يعني مش عايز اعلق عليه كتير، بس يعني يا ريت يبداوا يفكروا في الموضوع ده، لان فعلا السيتنجز الكتيره دي مش هستنى عليها كتير. بالظبط. انجز، وخصوصا انت مستنيني عشان اجري، انا لسه قاعد بعمل. شو بتاخد قد ايه؟ واحلى حاجه فيه سكرين سيفر. في بتاع كده علامه اس في ار عشان تحس برضو، فاهم، بالاس في ار. وفي واحده ثانيه
صوره العربيه انا بنفس مش عارف اللون احط، لا ازرق برضو. عليها توقيع كده بس يعني. طب انا معايا عربيه بيضه، حط لي واحده بيضه طيب، او خلينا انا احط صوره، او خلينا احط اللي انا عايزه. بالظبط بالظبط باللون العربيه اللي تعجبني. غير كده بقى يعني الاماكن اللي تحط تستور فيها في العربيه يعني مليون واحده. ادي في واحده تحت، واحده تحت، وفي واحده فوق، وفي واحده هنا وعندي انا، وغالبا في ورا حاجات تحت احنا في ملياناش كاب هولدرز. مليانه ستورج حلوه جدا. في ستورج هنا وتحتيها ثلاجه، وده الطبيعي اصلا ده من زمان. موضوع السكرين ان هي بتتغير وضعيه السكرين، تطلع قدام ورا. تمام. سلايدنج روف ده وقفه ده كده. بس على فكره انت ممكن هاتو. ده يعمل لك مشكله ليه؟ لو انت بتتخانق مثلا في التليفون. انت بتهبل هتهبل ولا ايه؟ خلاص شايف؟ بهزر. بس اوكي نقفلها. حاجه سهله جدا يعني. على السكرين سيتنجز كتير. بقول لك موضوع الشاشه ان انت تقدر تخليها كده، لان تغير الانجل بتاعها، تغير الانجل بتاع السكرين. واخد اصلا انجل مايله كده، فوقت الشمس بتلاقي الشمس نازله عليها فانت مش شايف حاجه، يا حبيبي مش فبتغيرها زي ما انت عايز. فيها وضعيات كتير جدا، كتير اندرويد طبعا، اوتو، ابل كل الحاجات اللي بقت طبيعيه يعني. انت فرنج روفر فانت متوقع اعلى حاجه من اي حاجه. بالظبط. اديني بقى رايك في العربيه. يعني مفيش حاجه كامله، مفيش عربيه كامله، بس اوفرول العربيه بالنسبه لي رائعه. هتكلم على الهاندلنج بتاعها، ما عجبنيش على الكورنرز. تمام. كاس في ار، فانت المفروض اساسا حاجه زي كده يركزوا في موضوع الهاندلنج. انت سبورت ديفيجن اصلا. فلا محتاج يتحسن اكتر. كومبيرد مع الاس يو فيز الثانيه، لا هي مش قد كده. الاكسلريشن بتاعها من الزيرو لل20 انت مصدوم، فانت متخيل هيحصل حاجه بعدين. باين بتبقى فرنج. هو بيحصل وفي جري، بس انت بتحس ان انت ايه، سامع الصوت عداد بيجري، بس انت حاسس ان انت ممكن كده. ودي حاجه كويسه، مش يعني ممكن في وجهه نظرك حاجه وحشه، بس في وجهه نظر واحد راكب رينج عنده السبورت بس عنده راحتها برضه. هي موجوده، بس انا بالنسبه لي لا، كنت محتاج احس بالرعب اكتر من كده على ال 575 وعلى الصوت اللي احنا ده. يعني الصوت بالنسبه لي توب يعني. بس كعربيه ديلي يوز كار، لا هي قصه بصراحه حلوه. مع ان الباكيت سيتس دي شكلها بص رفيع ازاي وعامله ازاي، فتحس ان هي متعبه، تحس ان هي متعبه. مش راحه السبورت العادي او الفوق، بس هو راحه السبورت. ده اريح حاجه عندي، ده اريح حاجه عندي في السبورت بالظبط. يعني ما فيش اريح من كده من الاخر يعني. فهي برضو لسه ستيل رينج روفر. اشتريها ولا ما اشتريهاش؟ هي في حاجه بس انا علقت عليها على موضوع الستارتنج برايس اصلا بتاع العربيه 697,000 درهم. ده الكربون اديشن. العاديه 627,000 درهم. اوكي. كل ما بتزود فيتشر سعر العربيه بيعلى جدا، بيوصل ل 830. انت بتعمل تشيك ليست، انت بيلد يور كار. اعلى حاجه بقى بيوصل لها 830,000 درهم. فده يخليني ابدا اعيد تفكير في حاجات تانية كتير منافسه للعربيه. مش هقول لك سيدانز وبتاع. شيل السعر تجيبه صح؟ شيل موضوع السعر تجيبها. اجيبها طبعا. الميريديان ساوند سيستم حلو جدا. لو هتجيب ال 3 دي تدفع عليه 25,000 درهم زياده. ده 3 دي 23 سبيكر بدل 19 سبيكر اللي عندك. اوكي. الاكستيرير بتاعتك طبعا ايه احلى لون في الاس في ار؟ ازرق. 25,000 درهم، 24,000 درهم وشويه، فتتكلم في 25,000. هيد اب ديسبلاي بتدفع عليها. اي حاجه بتضيفها في العربيه الحمد لله جايين زي ما هم. وكويس ان ستاندرد ويلز اللي اتكلمنا عليهم بره دول اوريدي ستاندرد، ما تدفعش عليهم حاجه زياده مع الكربون اديشن. بس الكانتارا اللي هنا كل تفاصيل العربيه بالنسبه لي لا تتجاب، مش هفكر كتير بصراحه يعني. عربيه بالنسبه لي انا واحد غني اوكي، وعايز راحه، وعايز ادخل اوضه اجتماعات من الاخر يعني. وعايز من بره يكون عندي الهيبه دي، وفي نفس الوقت لما اجي ادوس هي ابطا من رايفلز كلهم. ده حقيقي. يعني معظمهم ده حقيقي. وراحه ممكن الباقيين يكونوا اريح، وفي منهم تانيين يكونوا ستيفر اكتر. بس من كل الرايفلز يعني اللي هو الجي، عندك الجي، عندك الار اس كيو 8، عندك الاكس 5 ام، عندك الاف بيس اس في ار، دول يعتبروا نفس العربيه. كل اللي انت قلتهم دول اخد الاس في ار. فيعني مفيش عربيه كامله، وطبعا في حاجات ممكن تتضاف على العربيه وتتغير عشان تعملها احسن. شويه الحاجات اللي اتكلمنا عليها، وشايف مش كتير، مش قادر اطلع عيوب كتير في العربيه، مش عايز افتري عليها يعني. رايي يعني او شهادتي مجروحه في العربيه دي. ده حقيقي. اس في ار